7 محمد امين زغاده 27، صابر خليفه 30، حمدي العبيدي 28، عزيز القاسمي 24، يهب الحسيني 19، ادم الطاوس 21، نبيل العماره 5 معز. ونرجعوا قاعدين نشوفوا معنا توا في الزوز تشكيلات اللي وسط التعليق لي ديتاي ولي ستاتيستيك تاع مقابلاتنا مع سليمان المسكيني وحمزه المبروك في اللاكس، علي لويل 20 في بلاصه بروسبير، محمد عزيز الورفلي 3 27، عمر بلال في ياسين الشماخي هو اون بوينت، ولهنا يعطي الحكم كملوا الركنيه هذه تتوزع على الكره وياسي تمشي الكره دوزيام بوتو يضرب الكره بالراس تمشي على ريزولتا لينا. الكره نتبعوها ساعه لي فما بلاي اوف. علي العمري يفسخ، علي العمري يعمل الفراب باليسار وتمشي شهاب العبيدي، شهاب يعمل الفانت يوزع باليمين باهيه من شهاب وتمشي الكره انت الادفيرسير الكومبورتمون نتاعو هذاك اللي باش يكون ياسين وكره تهرب عليه كره باهي الكونترول يوزع الكره حمزه يلا يا خليل يا قصاب وما بالراس اغزر لها الاولانيه فهمت شنو نقصت دالي دونك يولي يخدم بالراس يخلط معاه حمزه العقربي عزيز شتيوي. يلا الاولاد ردوا بالنا ويصل في الوصول نتاع غازي ياخذ كره غازي يوزع وكانت التالي وقاعدين نشوفوا في الاولاد كيفاش يلعبوا على جناب برا دالي ترجع الكره لهنا علي العمري اللي يعمل الفانت يهرب على السينيال تضرب في الميور باهي للاكس يوزع الكره شهاب ما فما حد وتمشي لياسين الشماخي على اليمين، ياسين مع المبروك يلا يا ياسين يدخل ياسين ويقصها المبروك. انت وديروا الموم تاع الطرح دالي كيفاش طرح باش يكون وقتها تفهم انه هو تاوس كيما عماره دونك اتو مومون تنجم تستحق اللي بياسر من هذوما واذا استحق تمشي الكره برا شهاب يشوط الكره باهيه من شهاب ومشات فوق ما تخليش الجوارات هذوما يكوروا جماعه ساعه تكمل الكره هذه لاباس من البريني يوزع بن حموده الفيس بافور ما يخوش الكره يلا يا معز ممتاز الانترفونسيون تاع معز. هذا اللي صار في الكره الاخرى معز كان موجود قدام البرباتي وموجود توا قدام دوله معز بقى مركز وخرج خذا الكره قدام البرباتي ما كانت باش تكون خطيره لهنا. يلا يا معز باهي معز ويزفر ليه يزفر القصعي كانت باس من رودريكو سي ومعز شدها بيده هذاك علاش باش تمشي كوفرون ديريكت في وسط 18 اللي متفاهمين لكن راهو عمل تاكل من الاول وهذاك هي الكره بون ومحمد علي بن حموده ياخذ الباس وتتكنتر وترجع باهي للحمزه لهنا يوزع بروميير انتونسيون علي العمري محمد علي بن حموده اختيره هذه ردوا بالنا يعمل الكنترول ما يدورش ما يشوتش وتضيع الحمد لله تضيع يعمل الكروشيه ويحط يلا امادو باهيه من امادو سابو تمشي الكره بسليمان ولهنا يزفر القصعي الفام تاع الميتون الاول 0-0 بينه وبين المستوى يخرج امادو سابو ويدخل عبد النور ايهاب بالحسيني اللي بالحسيني كان يسخن في الشوط الاول دونك لهنا هذا اول شونجمون. نعطيكم بالحسيني يوزع الكره ياخذها حمزه على اليمين حمزه يحاول يوزع كونتري ويمشي لعلي العمري كنترول من علي باهي علي العمري يدخل علي العمري يعمل الكروشيه يضرب علي وكانت ايهاب بالحسيني تمشي الكره مره اخرى لإيهاب باهي ياسر من بالحسيني يهز عليك الطرح بالانديفيدواليتي نتاعو ولهنا الفيس باف بالحسيني بن حموده ومعاه رودريك بن حموده والباس موجود لهنا غازي موجود في عزيز الشتيوي في الفوت يوزع الكره لويل معز حسن موجود عزوني يدخل يحط على اليمين يوزع الحمزه العقربي ويقول ما فما حد شيء فما كونتاكت دليل مش ما فما حد شيء فما بيلانتي انا قلت الحكم قال ما فما حد شيء وترجع الكره لهنا في لي فاز دو جو هذم تتوزع الكره بلال موجود يوصل لمعز حسن يخرج الكره معز رولونس غلطه من معز يلزم يرد باله وباهيه يصلح معز يصلح الغلطه نتاعو معز يصلح الغلطه دونك باش يستنى وباش يلعب على الاغلاط ما يلزمناش نخوليو الوقت هذا دخول العماره ودخول ياسين الشماخي يطلب الكره يلا ياسين ويدخل الرحيمي مصاب ديجا عنده ضربه نستناو في الاريم تاع البطوله نتاع المقابلات باش يعمل لوبيراسيون قاعد يلعب توا نجم نقولوا ممكن الادفيرسير نتاعو ياخذ الكره
شهاب يعمل بدر الدين المولهي وشهاب يعاود يقصها. باهي شهاب، باهي من شهاب العبيدي. شهاب العبيدي يدخل، شهاب العبيدي والقصعي يقول فوت ضد شهاب. يوصل الكرة الياسين، ياسين يعطي الباس لعمارة يحاول يدخل ياخذ الكرة. نبيل العمارة يحاول يوزع ويربح يخرج انس البرباتي. يدخل يوسف المسراتي. باس باهي ياسين شماخي، ياسين الشماخي يعطي الباس بالحسيني. بالحسيني شهاب العبيدي يربح الفوت. شهاب ما يوخرهمش. صابر يشوط. يا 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 الكرة من صابر خليفة نتاع الرحيمي من البلاصه اللي نتفرجوا منها نخزروا الكرة تكون الديكليك كرة الاخرى ولا قريبه ما يلزمش يطلع، ما يلزمش يزيد يقدم باش تتوزع الكرة. وبلال العيفة موجود ممتاز. بلال العيفة باش يصير باش يدخل ادم الطاوس ويخرج شهاب العبيدي. نشوفوا شكون باش يولي تاع المخالفه. يلعب مع لاري العزوني. لاري ياخذ الكرة باش يضرب. لاري يضرب كونتري. لا الحكم يكون صابر قدامه الهادي خلفه. يستنى نبيل العمارة. نبيل العمارة باش يوزع ياخذ بالحسيني. بالحسيني يوصل لعمارة. العمارة يعطي الباس. يلا إلياي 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 ادم الطاوس. ادم الطاوس يدخل وكوتشينج من منتصر الوحيشي. يدخل ادم الطاوس بعد باس ديسيزيف من نبيل العمارة. يسجل الهدف الاول هذا اللي نستناو فيه ماتش كامل. وانا نقول الصبر والتركيز. ركزنا في الاكسيون الاخرى. باس يظهر لي كانت ديما العباد تركز مع الباس ديسيزيف. كمان نحب نركز مع الباس نتاع عبد النور ايهاب بالحسيني اللي كان خرج بها لبي. واحد بلاش دالي، واحد بلاش بدمه. شوف دالي، شوف الاكسيون، شوف سهله برشا. خلى الكره تتعدى جا من تالي يضرب. هذه هي الفوتبول. الفوتبول تتلعب راهي بزربه، تتلعب فيسا فيسا مش بزربه. ما تخليش لهنا فما شونجمون بالنسبه لمستقبل سليمان بكري نتاع فيراج. ديجا صوتي مشى معاها ان شاء الله. العماره فوالا بلال العيفه. بلال العيفه ما يخلي حتى نشوفوا الريزولتا نتاعها ساعه تكمل الكره هذه. نبقاو مركزين. يلا يلا لا لا يلا معز حسن. باهية من معز حسن. لازم نبقاو مركزين حتى لاخر دقيقة. ولا صابر يلا يا صابر. تاكل من صابر خليفة. السيتواسيون هذه نمشيو بالبونتو الثاني. محمد علي بن حمودة يوزع الكرة. يخرج معز وتمشي الكرة لنبيل. يزفر هيثم القصعي. نهاية المقابلة بانتصار النادي الافريقي 1-0 على مستقبل سليمان في الجولة الثالثة. ذهاب من المرحلة الأولى نتاع بطولة تونس كابر 2021-2022. هدف آدم الطاوس في الدقيقة 80. برافو.